واحنا اجتمعنا في ذلك الوقت وخدنا آراء بعضينا، والشيء المشرف ان كل المجموعة اللي هي بتاعة المجلس الأعلى للقوات المسلحة بما كلها كان القرار بتاعها لا نفتح نيران على الشعب، وكان هذا هو القرار. بالرغم من ايه؟ بالرغم من ان انا هكرر تاني ما كانش حدث الاحداث اللي هي بتحصل كانت في اللي بتحصل دلوقتي في جيراننا، لكن ده كان القرار لان الشعب المصري ده شعب عزيز علينا، واحنا عارفين ان الهدف من الثورة لم يكن هدف سيء، ولكن الهدف كان هو ان احنا عايزين او الثورة عايزة تغير المناخ الى مناخ اكثر حرية واكثر ديمقراطية. كان التخطيط بتاعنا او احنا استلمنا المسؤولية، وانا بكرر هذا الموقف وانا امين على ذلك، لان عمرنا احنا ما هنكون مزايدين ولا. في ذلك الوقت لم يطلب مني انا شخصيا ولا من حد مننا في القوات المسلحة او في المجلس الاعلى للقوات المسلحة، لم يطلب احد ان احنا نستخدم النيران. ما حدش قال لنا استخدموا النيران، عشان ده شهادة حق وشهادة صدق ربنا هيحاسبنا عليه. هذه الفقرة تحديدا لم تذع من قبل. هذه الفقرة لأول مرة تذاع على